السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. خوتي خياتي، جيتكم بهذا الفيديو الخفيف فيما يخص ظهور نتائج يعني مسابقة مشرف تربية ومستشار توجيه ومقتصد ونائب مقتصد ومخبري وملحق بالمخبر. يعني كما راكم تشوفوا في الموقع واش راه مكتوب. تم التسجيل يعني من يوم 25 سبتمبر إلى 13 أكتوبر تسجيل عبر المنصة. من 21 أكتوبر إلى 9 نوفمبر تم سحب استدعاءات المترشحين من المنصة. يوم 9 نوفمبر 2024 اجتازوا يعني كاع اجتازوا الامتحان هذا تاع مشرف تربية ومستشار توجيه ومقتصد نائب مقتصد إلى آخره. ومن يوم 28 نوفمبر إلى 7 ديسمبر يعني تكون سحب استدعاءات الامتحان الشفهي. وهذا لا يعني أنه يعني ظهور نتائج في الأمسية تاع اليوم. ويعني جانا من مصدر موثوق، يعني مصدر يخدم في الوزارة، أنه نتائج الامتحان ما راح تكون اليوم يعني مساء كما كان متداول على الساعة 4، يعني يوم الخميس الساعة 4 زوالا. يعني إن شاء الله يوم السبت أو الأحد هو موعد ظهور النتائج يعني. وعلى الأرجح راح يكون يوم السبت 30 نوفمبر 2024 هو اليوم اللي يظهروا فيه النتائج نتاع هذا الاختبار. بعدها عندنا من يوم 30 نوفمبر إلى يوم 7 ديسمبر راح نسحب الاستدعاءات من هذا الموقع. يعني من خلال هذا الموقع راح يتم سحب الاستدعاءات بعدها. يعني وفي 7 يوم 7 ديسمبر 2024 يتم اجتياز الاختبار الشفهي اللي راح يكون عبارة عن اختبار على الأرجح أسئلة عشوائية. ممكن يقول لك علاه جيت لهنا، ولا لماذا شاركت في هذه المسابقة، ولا يقول لك أنت من وين، ولا المهم عبارة عن أسئلة عشوائية على الأرجح كما كان نعمل به سابقا. وشكرا لكم خوتي. إن أعجبك الفيديو أرجو منك الإعجاب والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلك كل ما هو جديد.